Bonjour tout le monde, bienvenue sur ma chaîne YouTube. السلام عليكم، مرحبا بكم ألف مرحبا بقناتي. كنتمنى تكونوا بألف خير. وصفة اليوم هي حلوة ان غاتو سيك، حلوة ديال شريبتاي، سهلة وجد رائعة في المذاق، كتذوب في الفم. لتحقيق هاد الحلوة كنحتاجوا البيضة، 90 غرام من السكر، 150 غرام من بودرة اللوز، عندي حامضة مبشورة، سكر فاني. للتزيين عندي اللوز وشرائح اللوز. وبيان سور دائما كنقول بأن التزيين مسألة خاصة بكل واحد، يزين حسب الذوق والمكونات الموجودة في البيت. نبدأ على بركة الله. ناخذ إناء اللي غنخلط فيه هاد المكونات. نبدأ ببودرة اللوز، غنضع فوق منها السكر أو سنيدة، poudre d'amande, ensuite du sucre، ونوضع البيضة كاملة puis un œuf، ونخلطو كل شيء et on mélange le tout. من بعد ما خلطت هاد المكونات غنقسم العجينه على جوج الاسجاء. Je vais diviser la pâte en deux. الأولى غادي نقسمها بالسكر فاني، وغنخلط الكل. La première partie, je vais la parfumer de sucre vanille et je mélange bien sûr. على هذا الشكل. والقطعه الثانيه او الجزء الثاني غادي ننكهو بقشوره ديال الحامض او الليمون ونخلط الكل. La deuxième partie, je l'ai parfumé des zestes de citron et on mélange le tout على هذا الشكل. دابا غناخد البلا اللي غيمشي ليا للفرن وغنبدا نشكل كويرات على هذا الشكل، يعني كويرات يكونوا متوسطين، ما فيهاش الخميره، يعني راه ما غاديش تخمر لينا. النصف الاول غادي نزينو برقائق اللوز على هذا الشكل. La première partie, je vais la décorer avec des amandes effilées. وغنستمر في تشكيل الكريات على هذه الحلوى، وغنمررها بشرائح اللوز. ممكن تستعملوا الكاوكاو يعني مهرمش، ممكن تستعملوا لا كونفيتور، يعني استعملوا انتم لكم واسع النظر بيان سور في التشكيل في التزيين. المهم انا غنستمر في هذه العمليه حتى نكمل هاد لا بروميير لا بات اللي عندي. على هذا الشكل. دابا غادي ندوز الجزء الثاني من لا بات ديالنا، غادي نزينو
بلوزه على هذا الشكل. Pour la deuxième partie de notre pâte, je vais faire des boules et mettre juste une amande comme ceci au milieu. وغنستمر في تشكيل كريات حتى نكمل لاباط اللي عندي. من بعد ما كملت العجينه ديالنا، ها هي شحال خرجت ليا، تقريبا 18 حبه بهاد الكميه اللي عطيتكم، 150 غرام من بودره اللوز. Voilà la quantité que j'ai obtenue. Ça fait 18 pièces. دابا غندخلها الفران، سخنته على 180 درجه لمده 10 دقائق. Je vais le mettre au four réchauffé à 180 degrés pendant 10 minutes. ونعاودو نتلاقاو. الحلوه ديالنا ها هي طابت 10 دقائق في ساعه كطيب على هذا الشكل. غنوضعها في طبق التزيين. Voilà notre gâteau. Il a pris 10 minutes, pas plus. احبائي هذا هو الشكل النهائي ديال الحلوه ديالنا. Le résultat final de nos gâteaux secs aux amandes. كنتمنى هاد الفكره تنال اعجابكم وتجربوها. اللي مازال ما اشتركش في قناتي يشترك ويفعل الجرس باش يوصلوا المزيد. ما بقى غير نقول لكم بالصحه والراحه، والى فيديو جديد بحول الله.